السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في قناة عالم قولة. قبل ما ندوزو للطبق ديالنا اليوم، بغيت نعتذر لكم على هذه الغيبة الطويلة الطويلة طويلة بزاف، شحال ما نزلت حتى شي فيديو، وهذا الشيء راجع لظروف، بحكم ان القناة توقف ليا فيها يعني الادسنس ديالي، داكشي علاش شوية ترخيص وما بقيتش كنحط الفيديوهات. ان شاء الله نتمنوا الخير القدام. اللي بغيت نقول لكم اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الوصفة زوينة زوينة وكنوجدوها في البرد طبعا، وهو الكسكس. كيف كتشوفوا راني حاطه البرمة الكسكس، ان شاء الله اليوم غنوجدوه باش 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 كيف كتشوفوا غنوجدوه باللحم الراس، اللحم ديال الراس ديال الحولي. كيجي لذيذ لذيذ لذيذ، وهاد الوصفة كنوجدها ديما في العيد الكبير، يعني في عيد الاضحى. منين متوفر عندي اليوم هاد اللحم ديال الراس، قلت نوجد معكم كسكسو ونشاركو معكم. كيف كتشوفوا انا اليوم عندي جوج ديال الريصه اللي هما صغار بزاف، يعني صغار. كنحتاجو جوج مطيشات مقطعين، جوج ديال الطماطم، وحده محكوكه، جوج بصلات متوسطين، والخضره ديال الكسكس طبعا، الجزر، القرعة، اللفت المكور، كل هذا كيف كتشوفوا، والعطريه، الملح، البزار، سكينجبير، الخرقوم. هذه هي الوصفة ديالنا اليوم. كاس الزيت مع مرش طبعا. هذه هي الوصفة اليوم، نشاركها معكم ونتمنىها تعجبكم وتنال الاحسان ديالكم. ما تنساوش like like، شحال ما حطيت شي فيديو معكم، وتحية كبيرة للمتتبعين ديالي، كنعتذر منكم بزاف بزاف. ندوزو على بركة الله الوصفة اليوم. كيف كتشوفوا اول حاجة غادي ننزل اللحم ديال الراس. كيف كتشوفوا حطيت هنايا اللحم ديال الراس، نضيف عليه مطيشه وقزبر ومعدنوس وبصله، مطيشه مطحونه، وكنضيف عليه العطريه كاملة بهذه الطريقة. دابا غنحركو وغنديه على نار ونتلاقاو بعد قليل. وكيف كتشوفوا هي الخضرة نقيتها، هذه غنخليها حتى ندير التفويره الاولى، وهذه غنديرها دابا. المقراج ديال الماء هو طيب، انا غنضيف هاد الخضرة على البرمة ديالي. شوفوا ها هو تشحر، يعني خليته واحد المدة. دابا غنضيف الخضرة كيف قلت لكم، والخضره ديالتي ها هي غنضيفها في مرة وغنزيد نمرق. كيف كتشوفوا سبحان الله الشتا بدات الحمد لله. دابا انا كنمرق، سمحوا لي على البخار ما غتشوفوش مزيان، هانتوما. وغنشارك معكم هاد اللحظات اللي كتصب الشتا. كتشوفوا ها هي الشتا ما شاء الله، الشتا بدات ما شاء الله ما شاء الله. ورجع معكم دابا، رجع معكم باش تشوفوا البرمة. ها هي مرقتها، نقاد الخضرة ديالي، وغنزيد الروا، يعني نزيد البلول حتى غيتغطى ليا الراس ديال الحولي. سمعتوا الشتا ما شاء الله، الشتا الحمد لله عليها، الحمد لله الحمد لله والشكر لله، الحمد لله. الناس محتاجين الشتا، وكنا ان شاء الله ناويين صلاة الجمعة نديروا صلاة الاستسقاء ان شاء الله. الله يكمل علينا بالخير. ها نتوما كيف كتشوفوا ما شاء الله اجواء كي دايرة، الحمد لله والشكر لله. كيف كتشوفوا انا ضفت الكسكس، راني شاعله البوله لان كاينه الشتا كيف كتعرفوا. الخضرة ديالي ها هي. دابا غنبلل الكسكسو، يعني غادي نضيف ليه الماء. الطريقة ديال الكسكسو رانا عندي في القناة déjà حطيتها لكم. دابا هانتوما كيف كتشوفوا غادي نضيف هاد الماء. غادي نضيف جوج زلايف ديال الماء، لان انا عارفه كيلو ديال الكسكسو شحال كياخذ ديال الماء. كيف كتشوفوا وغنحركوه بحال هكا ونخليه حتى يشرب، عاد نرجع ليه ونخليه يشرب هاد جوج زليفات، ومازال غادي نضيف الماء. دابا هذا يعني غادي يفزق ليا الماء، غادي يفزق ليا الكسكسو ديالي. وكيف كتشوفوا ها هو تشرب دوك جوج زلافات، نحركوه بيدينا ونخليه مازال يزيد يتشرب. وهذه هي القصعه ديال اليوم ديالنا اللي باللحم ديال الراس، قصعه زوينة لذيذة اكيد، عاد نذوقها. حبيت نشاركها معكم. جمعه مباركة، تلاقاو في فيديو قادم بحول الله. مع السلامة.